اه، كيفاش جاتك الطريق سبتها اخويا؟ سبتها هذه نعرفوها احنا من قبل، نعرفوها، راحوا منها عمومنا وخوالنا باكري. عندي سؤال ليك، صح طريق سبته يقولوا طريق الجواج لا؟ طريق الجواج لا، احنا ولاد حومه برك، في 80 رحنا العام اللي فات. كيفاه؟ 81 وليد حومه. سجلوا لي هذه اللقطة هذه، عاود لي خويا الجيجلي. قلت لك احنا ولاد حومه برك في 81 في سبته والعام اللي فات برك، ولاد حومه برك، الجيران à côté، هذاك وليد عمك، هذاك وليد خالك، ولاد حومه في 81 واحد جينا، فهمت؟ شوي كمل. المهم كيفاه صرات، الغاشي كاع درت القراية، الغاشي كاع لنا كان عندي انا وليد خالي، وليد خالتي كبير شويه، وليد خالتي كبير شويه، دخلت هو الاول، هذه سيدي عبد العزيز، دخلت هو الاول. نعرف. هو سيدي واحد عبد العزيز جات في القنت، جات بارك طريق الله. في القنت، ما كانش بعدها، ما كان والو، لازم ترجع. جيت بيتزا carrée. عبد العزيز. جات شغل في الاخر تاع جيجل، نشفى لها جينا. لا، بني بالعيد الاخرى في البحر، بني بالعيد. انا شفيت على سيدي عبد العزيز. سيدي عبد العزيز تما حنا ولاد حومه بعد نسكنوا تما. انا مثلا الدار تاعي نحل الطاقة نشوف البحر، تما ولاد بحر كاع، راك تعرف. بعد وصل وليد خالي الاول، وليد خالي واحد صاحبهم تلقينا ولاد الحومه راحوا كاع. شفت البلدية هذيك، رحنا تلاقينا في 15 ولا 16، البلدية تشوكاو فينا، واش رايحين ديروا ب les passeports هادو؟ كان كلنا ما بالناش، خدموا لنا براسك، دي راح يخدموا في سمانه، دي يخدموا مليون، دي يخدموا ب2 ملايين، المهم جيب les passeports في سمانه يا ودي. البلدية بلوكات. هيا بعد زيد passeport منا لقيت جينا انا واحد صاحبي، ديمارينا من ديمارينا، وصلني دبابة الله يحفظه، وصلني دبابة لقسنطينه. بيت نهار في قسنطينه عند صحابي، عندي صحابي قسنطينيه، بيت معاهم فتره. بعد غدوه ريزرفينا لتونس، من تونس بعد ديرنا، كان في عمري 19 وشهر كيما خرجت من mineur، قريب حبسوني، قالوا لي في تونس كيف انت و mineur؟ قلت لهم يديك فايت بالشهر، تما لازم 19 ويومين ما تفوتش. قلت لهم فايت بالشهر، قريب رجعوني يا ودي، واحد الخلعة في les frontières هادو. اسمع، سؤال، باباك على بالو؟ نكونوا واضحين. هو نوصيكم، هادو شحال في ال live؟ 777. والله يا خوتي شوف، اللي ما يرضاش عليه بو ما كان لا يجي، واللي ما يرضاش عليه مو ما كان لا تجي. لو ما تسمعش هذيك راني راضي عليك وليدي واني راضي عليك وليدي، ما تروحش. والله باش نكونوا واضحين في الصورة، الوالدين على بالهم؟ هو الوالدين على بالهم. انا قلت لهم بصح، قلت لهم الوالدين انا نقعد هنايا مباصيا نجياح يا نروح للحبس. قالوا لي الله يسهل، قالوا لي دبر راسك.